ان شاء الله الا كتب، علاش؟ واخا، هضر معاه، يلا تفضل هضر معاه. السلام عليكم، كي داير اختي؟ بخير؟ الحمد لله. عواشر مبارك اختي. الله يبارك فيك اخويا. هاجر، ياك؟ اه. مشرفين اختي. شنو المواصفات ديالك اللي كتطلبي انت في الراجل المستقبلي ديالك؟ كيفاش المواصفات؟ شنو زعما الشروط ديالك اللي كتطلبي انت؟ شنو الشروط ديالك؟ انا الشروط ديالي يعني معقول، يكون معقول و الانسان يكون تقي الله وصافي، ماشي كنقلب ماشي. اه، حاجة دار اختي، هادو هما المهمين، الا ما كانوش هادو ما كاين حتى شي حاجة في الراجل ولا في هي قالت لك ولا ما في باغا الزواج. لا طويل ولا قصير ولا غليظ ولا رقيق، ما كيهمش هادشي كامل. هي قالت لك باغا راجل يكون معقول، ما يكونش فيه ال trafic. آه، ماشي بحال هذا سميتو عليه هنايا دابا وجه وفي الاخر يعطيك وجه اخر. يعني الا كنتي انت ناوي مع المعقول اخويا مرحبا، الا كنتي انت باغي عاد تطلع دوز وقيته قولها، تشوف لها شي ولد الناس معقول. لا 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 ودي سي فقيه، احنا متبعينك مده دابا، راه ماشي راه ديما كنصيفط لك ديما صراحة ماشي. انا شوف تنقلب. هي خويا مرحبا بك. دابا انا كنهضر على السيدة. واش انت مهتم بها، باغي تعرف عليها بالمعقول ولا لا؟ مهتم بها، باغي نتعرف عليها بالمعقول، الا قبلات عليا انا موجود. وشنو الشروط ديالك؟ هي راه كاينه في المغرب وانت في الطاليان، واش ما عندكش مشكل؟ لا، ما كاينش مشكل، ما كاينش مشكل، نتعارفوا ومن بعد نهبط للمغرب ونجي لدارهم انت والديك فين كاينين؟ انا والدي في المغرب. شنو بلاصة؟ في خريبكة نيت؟ خريبكة نيت. الحياة بجوج؟ لا. والله يخليهم لك. اللهم امين، الله يخليك حتى والديك. راضي عليك الوالدين بعدا؟ الحمد لله. لا هاشم ودي السي الفقيه، رضات الوالدين هي باش واقفين وباش التواصل غاديين. معاهم كاين؟ ضروري، في اي وقت. الحمد لله. الوالدين هما الحياة ودي السي الفقيه. فعلا فعلا. من غيرهم كذاب. والمهم ندير واحد التصويت ديال الجمهور، شحال ما درناش هذا التصويت، عرفتي؟ شحال مرحبا. درنا التصويت. اللي مرتاح لهاد جوج الناس يصوت في ديك الابتسامه، تتصوت تتصوتي باش صوتي. هذيك الابتسامه، شي شحال واحد ضحك، يا ربي السلامه، شحال واحد. اش اللي تبكيو هادو؟ ماشي تيضحكوا. لا لا، تيضحكوا. اللي ضاحكين 1000 واللي باكين 200، ها هي 1300. اه. ضاحكين 1400، 1600، المهم اغلبية راهم ضاحكين، اغلبية راهم. شكرا لكم وتحياتي لكم وعواشركم مباركة كاملين. الله يسر لك الامور اخويا. شوف، ديري ليه اضافه، دير لي متابعه. ايام. دير لها حتى متابعه. مرحبا. واصلوا، والا كان فيها مرحبا. نصيب والرزق الله يسهل عليكم. هذاك الشيء اللي كاين، الا كان في المكتب، الا قسم الله وكان في المكتب، راه حتى حاجة ما اي تدوز حاجة إلا قسم بالمكتاب. الله سبحانه اي وتعالى. حاجة بالمكتاب. ان شاء الله، الله يحفظك، شكرا.